بده باسم؟ شو بده؟ لك يا ابي اضبط لي صباطي خلص. لك باسم. مين هو باسم؟ مين هو؟ الكلب تبعي. مين باسم؟ تصريحات باسم. والله يعني انا قد ما حكيت لك عن باسم، انا باسم كثير بحبه على فكرة، وباسم من يوم يومه وفي لك يا حيدر. ولك هذا انت بعمرك يا حيدر شفت كلب بيعض له؟ مع قلة والله ما في منه هالباسم، انا بحبه، انا بحبه ما في منه، ودايما وفي والله وفي. يلا حبيبي يلا، مع السلامة مع السلامة مع السلامة. قديشك وفي يا باسم، والله باسم وفي وفي لدرجة انه كلب وفي، وبعمره الكلب ما بيعضيله. معقولي معقولي يا روحي، حبيبنا هذا باسم. الو الو، حيدر، شو صاير؟ استاذ باسم متضايق كثير، ليش؟ في كم واحد بس يمان نجار يسبوا الرئيس؟ لا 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 لا، وشو صاير معه؟ ما يعوي؟ طيب يلا هلا هلا بنسكتهم، هلا بنسكتهم، لانه اذا ما سكتناهم بعدين ما بيسكت باسم. يلا حبيبي يلا يلا، مع السلامة مع السلامة. لا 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 شباب هدوا، لا يا شباب. يا شباب. لك يا حبيبي شو بو؟ لساته زعلان ما يعوي؟ طيب ارموا له عظمي هلا، ارموا له عظمي بلكي هلا بيروق. يا علي لا يا استاذ باسم والله تضايقت عليك، ارمي له عظمتين، معلش بيستاهل هذا الاستاذ باسم. ايه هذا ابن النظام. يلا حبيبي يلا يلا، خذوا طالعوا جزدوره بلكي بيرتاح شوي، ما يعوي كثير. لا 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 يا استاذ باسم والله زعلانين عليك بالله. بعد اذنك كل شيء حدا بالبس ما يسب سيادته، ما حلو مشان ما يتضايق بعدين. يلا يا روحي يلا، مع السلامة مع السلامة. شباب بربكم مشان الاستاذ باسم ما نضايقه، بعدين الاستاذ باسم اذا شاف حدا عم يسب عندكم عندي بالبث بيعود بيصير مو لطيف. الله يرضى عليكم. okay اتفقنا؟ يا شباب لا حدا يسب سيادته. لا يا شوف شو الكومنتات، طز بسيادته. لا يا شباب يا شباب ما تصير، مو مشاني، مشان الاستاذ باسم ما يتضايق. على لا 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 شباب ضايق الكومنتات كلها عندي عم سبوا سيادته. يا شباب الله يرضى عليكم كل شيء الا سيادته. عليه على ابو الرئيس. لك يا شباب ما تصير، ما حلوة. لا اله الا الله، لا اله الا الله، والله العظيم عيب تسبوا على سيادته. مو مشان شيء، مشان باسم. خلي يعوي خلي يعوي خلي يعوي، بس عن جد انه وفي، والله العظيم انه اوفى كلب بشوفه بحياتي. وفعلا الكلب الوفي بعمره ما بيعضيله، ومن اول ما عوى، من اول مرة من زمان لحد هلك ما يعوي نفس التعواية. الله يلعنك سلامايتي. تا تا باسم باسم باسم، تا تا روحي، تا عمري بسومه، تا روحي، تا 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 باباتي، تا باسم، تا باسم، تا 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 باسم، باسم تا، قرب روحي، قرب قرب، تا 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 تا. اهلين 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 روحي حبيبي بسومه. مين حدا مضايقك؟ حدا مضايقك يا روحي؟ يخلي لي انا بسومه. يلا حبيبي يلا يلا روح كل، يلا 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 روح روح.